السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم جبت لكم وصفه تاع بوراك بالدجاج بزاف بنين ويجي طري من الداخل ومقرمش من برا. هنايا عندي زوج حبات تاع البصل. هنايا كي تكثروا البصل وتقلوه وتكراميليزوه تجي la farce تاعكم تجيكم بنينه. هنايا عندي زوج حبات تاع بصل كما راكم تشوفوا، قطعتهم قطع صغيرة، قليتهم في شوية تاع الزيت. وهنايا البصل تاعكم باش يدبل لكم بالخف ويطلق كاع هذاك الماء ديروا له شوية تاع الملح. ومن بعد زدت كمية تاع اللحم تاع الدجاج مطحون، وزدت مغرف صغيرة تاع la moutarde. وهنايا les épices، لا كانت عندكم حب كحلة ديروا حب كحلة، انا درت شوية تاع راس الحانوت والملح كما قلت لكم درت في الاول، وزدت درت شوية في الاول وزدت شوية من بعد. قليتهم مليح حتى طاب لي هذاك اللحم. من بعد زدت زيتون مقطع كما راكم تشوفوا، ومن بعد زدت مغرف كبيرة تاع فرينه نديرها مع هذاك الحشو ونقليها نقليها مليح مع هذاك الحشو. ومن بعد نزيد نص كاس تاع الحليب. هنايا la farce تاعكم كي تزيدوا لها فرينه وتزيدوا لها حليب غادي تجيكم طرية ما تجيكمش ناشفة. هنايا في الاخير كان عندي هنايا fromage râpé cheddar زدتها في الاخير، ولا ما كانش عندكم هنايا فرماج ما تزيدوش، خلوا الحشو كيما هو. هنايا خلوا مليح الحشو تاعكم يبرد مليح. ومن بعد انا نستعمل هذا الديول تاع العائلة، قسمتها على اثنين، ومن بعد بديت نحل في الورقات كما راكم تشوفوا. هنايا كي تحلوهم غادي نعاود ندخلهم في ال sachet باش من بعد ما يبسوليش وما يتقطعليش كي نقعد نرولي فيه. هنايا انا الحبات تاعي درتهم مثلثات. الطريقة كما راكم تشوفوا راها موضحة في الفيديو. درت هنا شوية تاع الحشو هذيك la farce، ومن بعد هنايا فرماج كنت استعملت هذاك اللي كنت طيبته معاكم. هنايا سمحوا لي على الحس ما بقيتش كاع وين ندير مونتاج، وين ما نهضر نعاود نسوبريمي. Alors قلت الفيديو نحطه كيما راه. هنايا بعد ما كملت كاع الحبات ديروهم هنايا في boîte في porte-manger ولا، وغطوهم باش يبقاو لكم طريين ما يبسولكمش. هنايا عندي شوية تاع الزيت درته يحمى، ومن بعد ندير هذوك الحبات تاوعي ونبدا نقلب فيهم كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نديرهم في papier absorbant يشرب لي هذاك الزيت. كانت هذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم. نتمنى تسيوها وتعجبكم، ولا سيتو اي وصفه من الوصفات تاوعي اكتبوهم لي في les commentaires. ما تنساوش برك خلوا لي j'aime la vidéo وخلوا لي تعليق وبارطاجوا la vidéo مع احبابكم. وكما قلت لكم يجيكم من الداخل يجيكم الطري ومن برا تلقاو هذيك القرمشه.